السلام عليكم، أنا مايا. وعليكم السلام، أنا آنا. تشرفت بحضرتك. وأنا كمان تشرفت بحضرتك. حضرتك منين؟ أنا من مصر. وحضرتك؟ أنا من أمريكا. تمام، حضرتك بتعملي إيه دلوقتي؟ أنا طالبة. وحضرتك؟ أنا حاليا مش بشتغل. سعدت بالكلام مع حضرتك. السلام عليكم، أنا مايا. وعليكم السلام، أنا آنا. تشرفت بحضرتك. وأنا كمان تشرفت بحضرتك. حضرتك منين؟ أنا من مصر. وحضرتك؟ أنا من أمريكا. تمام، حضرتك بتعملي إيه دلوقتي؟ أنا طالبة. وحضرتك؟ أنا حاليا مش بشتغل. سعدت بالكلام مع حضرتك. شكرا جزيلا لحضرتك على المتابعة. نتمنى نشوف حضرتك تاني.